ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اقول على مين صاحبي ومين مش صاحبي. يعني انت دلوقتي لما بتقف قدام المرايه بتشوف حد تاني ولا بتشوف نفسك؟ اكيد مش هشوف حد. لو شفنا حد تاني دي يبقى كارثه بقى. احنا بنشوف نفسنا. يعني مثلا بنقابل بعض كتير ونتكلم كتير قوي. يعني لو قلبنا بالشات مش هنخلص. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احنا النهارده هنفتح موضوع جديد مع الاطفال. الموضوع ده يعني بيناقش شويه سن المراهقه او الاطفال المقربين على سن المراهقه شويه، الا وهو اقول على مين صاحبي ومين مش صاحبي. لان احنا دلوقتي ممكن مثلا ابنك ينزل الحديقه يقابل ولد لمده 3 دقائق، ده صاحبي جدا، احنا بقينا اصحاب وممكن يحكي له اسرار البيت كلها وخلاص بقى هو كده بقى صديق. احنا عايزين نتكلم مع الاولاد عشان نفعل اسس امتى اقول على ده صديقي وامتى ما اقولش على ده صديقي، والفرق ما بين الصديق والزميل. نيجي بقى مع اول سؤال مع استاذ نور. قول لي كده يا نور، انت عندك كام صديق؟ امسك المايك. 27 صاحب. عندي 27 واحد. ايوه دي البدايه. ايوه 27 دول جايين منين بقى؟ 25 من المدرسه و3 من ابناء صحاب بابايا. طيب وانت بناء على ايه بقى يا استاذ نور بقى قلت على مين اصحابك؟ لا عشان بقالي يعني سنين معاهم وبنلعب كتير وبنشوف بعض كتير جدا. تمام. فهو بالنسبه لي هم اصحابي. طيب تمام. وانت يا رهف قولي لي كده، عندك كام صديقه؟ صديقة أنا عندي كتير جدا فوق 100 قبل كده. فوق 100 يعني قعدت كتير أفضل أحسبهم بس هم أكتر من 100 بكتير. تمام حلو قوي، جميل جميل خالص، فوق 100. وانت يا حلا حبيبتي؟ ما بعدش أصلا. ما بتعديش؟ وانت يا ماريا؟ هو أنا ما عنديش كتير. أنا يعني مش صحابي قوي، يعني بلعب معاهم بس تسلية. بس أنا عندي بيست فريندز، يعني بقعد معاهم بكلمهم. كم واحد مثلا؟ كم واحدة؟ 4. 4. تمام. وانت يا عمر؟ أنا شخصيا عندي 9. 9. 3 ولاد أصحاب بابايا. تمام. و2 2 أيوة صحابي من المدرسة. وعندي بقى ال4 الباقيين عامة بتقابلهم يعني كل فترة. طيب ماشي. يعني مثلا بلال وسيف مثلا منهم. خلي المايك معاك. يعني دلوقتي احنا يعني في ناس قالت ارقام غريبه فوق 100 ما بتعدش 27 او 29. مش هبه والله يا جماعه. الصديق يعني المفروض الانسان يبقى عنده مثلا في حدود من 3 ل5 اصدقاء. وكل ما بتكبر في السن، انت مثلا دلوقتي انت هم 27، كل ما هتكبر 27 دول هيقلوا لان انت هتبقى انضج وهتبقى اكبر وهتبقى فاهم مين بالظبط اللي اقول عليه صديقي. تمام. انا هكلمكم في النقط دي وهنجاوب ونحاول نصحح المفاهيم اللي عندكم بس في الاخر خالص. السؤال الثاني بقى نبدا بقى من عمر عشان المايك يمشي كده تاني. طب يا عمر انت على اي اساس قلت ان ده صاحبك؟ نفس الاهتمامات. بنحب بعض وبنروح مع بعض التمارين. تمام. وانت يا ماريا على ايه اساس؟ بنقابل بعض على طول. تمام. بتقابلوا بعض على طول. صحابي ال4 دول يعني صحابي من صغيرين قوي. اتقابلنا كتير قوي يعني. صراحة بزعل لما بمشي واحنا اتقابلنا كتير جدا فعشان وانا عارفاه وهي قدي وحلو يعني. تمام. وانت يا حلا اللي ما بتعديهمش؟ يعني مثلا بنقابل بعض كتير ونتكلم كتير قوي. يعني لو قلبنا بالشات مش هنخلص. تمام. عارفين بعض كويس. مثلا ايه، بنحب نفس الحاجات. كلنا مثلا نبقى عايشين جنب بعض فبنتقابل كتير كده يعني. حلو. انت يا نور على اساس ال 29 نفر دول او 27 نفر اصحاب البرانا ايه؟ موجودين معايا من الحضانه والله. طب ايه رايك تبص لي انا؟ من الحضانه. تمام. من الحضانه. صحابي من ناحيه ايه دايما بيدعموني لما يكون عندي اخطاء بيحاولوا يساعدوني اصلحها. تمام. فهم اصحابي بيساعدوني في كده وكتير منهم عايشين قريب مني. ما فيش غير واحد بس اللي عايش هناك في التجمع. تمام حلو جدا. وانت يا رهف بناء على ايه قلتي ان دي صديقتك؟ هما مش كلهم اصحابي بجد، يعني اللي هو علي صوتك شويه. مش كلهم اصحابي بجد اللي هو انا بحبهم يعني وكده. هو زي زمايلي، في منهم زي زمايلي وفي منهم اللي زي صحابي. في منهم من الوقت لما ببقى زعلانه مثلا، في منهم فعلا اللي بيجي يساعدني، بس في ناس برضو ما بيفرقش معاهم مثلا. تمام. ان هو ايه المرء على دين، يعني هو حديث المرء على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل. يعني ايه المرء على دين خليله؟ يعني انت دلوقتي لما بتقف قدام المرايه بتشوف حد تاني ولا بتشوف نفسك؟
اكيد مش هشوف حد، لو شفنا حد تاني دي يبقى كارثه بقى. احنا بنشوف نفسنا خلاص. طيب فبالتالي المفروض ان يكون الانسان لو هيصاحب حد، لو انت باصص له كانك باصص لنفسك، يعني وجهين لعمله واحده. يعني انت لو انت شايفه قدامك كانك شايف نفسك. تمام. انا قلت لكم اهو، شرحت لكم الحديث، فلينظر احدكم من يخالل. ليه بقى؟ لو انا مصاحب حد فيه نعته كده وصفته كذا، غصب عني لو انا مش فيها الصفه دي هبقى زيه. لو الشخص ده مثلا بيكذب بس انا بحبه، اصل هو بيضحك بيهزر، بنتفرج مع بعض على حاجات كتير، اهتماماتنا كتير، بس هو مثلا في صفه الكذب، تمام، بس انا ما بكذبش، ماليش دعوه، انا ما بكذبش. غصب عنك مع مرور الايام وكثره الاختلاط هتلاقي نفسك بدات تكذب زيه، لان هي كده، هي صوره طبق الاصل، انتوا الاثنين طبق الاصل. هي النفوس البشريه دايما بتشابه الاشخاص اللي حواليها. يعني لو انت قاعد في بيت كله بيتكلم عربي، تطلع انت الوحيد تتكلم انجليزي كده رباني. طب هات واحد من امريكا وعيشه في مصر من هو بيبي صغنن، هيطلع بيتكلم ايه؟ عربي. بيتكلم مصري عادي. اعملي العكس، هاتي نونو مصري عيشيه في امريكا، هيطلع بيتكلم ايه؟ لان ده المجتمع اللي حواليه ودي اللغه اللي حواليه، فبالتالي انت كذلك الاصدقاء اللي حواليك هتتطبع بطبعهم مهما قلت انا مش شبهه. خلاص فهمنا الجمله دي. هنرجع نسال السؤال بقى، مين صاحبك اللي انت بتبص له بتحس ان هو مرايتك؟ انت شايف نفسك، عشان نقلل بقى نفلتر كده ال 27 وال 100 وما فوق. ها، عندك صديقه بالفعل لما بتبص لها بتحس ان انت شايفه نفسك؟ لا. وانت يا نور عندك كام واحد؟ هما 2 بس. يعني لما بتبص لهم بتحس ان انت كانك انت اللي قاعد؟ ايوه. نفس الطباع نفس الصفات؟ ايوه. تمام، حلو قوي. انت يا حلا؟ عندي واحده واحده بس. كانوا كتير من شويه، ما خدتي بالك؟ بعدش والله، لا لا المعرفش لا، قليل ولا اللي فيها كتير. صفه ان انا لو بصيت لها احس ان بكون حلا هي اللي قاعده قدامي. ايوه هي واحده. هي واحده. تمام. وانت يا ماريا؟ 3. 3. تمام. وانت يا عمر؟ هو واحد اللي زيي بالظبط، واصلا يعني امهاتنا بتتلخبط ما بيننا اصلا. طيب شفنا بقى، احنا لما سالنا السؤال الاولاني رهف قالت فوق ال100 وده قال 27 ودي قالت ما بعدش، ودي كنت انت قلتي 4 وهو قال 9. بعد كده لما شرحنا ايه هو الصديق، رهف قالت مفيش، نور قال 2 بعد ما كانوا 27، وانت قلتي ما بعدش طلعت واحده، وانت بعد ما كانوا 4 بقوا 3، مع ان لو ضغطت عليكي شويه هيبقى نص. مش مشكله. عمر بعد ما كانوا 9 بقى 1. هو ده بقى الصديق. بصوا يا شباب، انا امتى اقول ان ده صديقي؟ هقول لك دلوقتي برضو اسس، وفكر تاني في اجابه السؤال. تمام. فلتر تاني عدد اصدقائك. امتى اقول ان ده صديقي؟ طول ما انا ماشي معاه او احنا مثلا بنتكلم مع بعض على الشات او ايا كان بقى، كانت اونلاين او اوفلاين، اول ما يسمع الاذان يقول لك يلا نقوم نصلي. دي اول حاجه. دايما بيساعدني ان انا اتقدم لقدام. مثلا انا عندي مشكله في البرمجه، عندي مشكله في كورس مثلا انا باخده، فانا رحت اشتكيت لصاحبتي او اشتكيت لصاحبي، شوف هو ردة فعله ايه. يا عم نفض يا سيدي، انا مش عارفه تعمل في نفسك كده ليه؟ طول ما هو مش بيدعمك ان انت تطلع لقدام قلق منه. لكن لا، ما تخافيش يا ماريا، على شد حيلك، طب بصي ايه رايك نعمل كذا، طب اهدي شويه، تحس انها بتساعدك مش بتهبط منك. تمام. ثالث حاجه، لو انا عملت حاجه غلط وجيت قلت له، لو هو قال لي لا انت غلطان يا عمر، لا انت غلطانه يا رهف، ما كانتش المفروض تعملي كده، اخس عليكي، هو انت واقفه جنب صف مين؟ هو انت بتحبيني ولا بتحبوا فلانه؟ لا انا بحبك يا رهف، بس انا بقول لك الصح ايه، تبقى دي صديقتي. لكن انا جيت اشتكيت لك بقى على فكره يا نور، حاله عملت فيا وعملت فيا وعملت فيا، نور بقى سيبك منها، اصلا البت دي بتقول عليكي وبتقول عليكي وبتقول عليكي. تحس ان انت لما بتيجي تتكلم معاه بيسخنك كده، اللي هو ايه، هقوم هموت الراجل ده حالا، او هقطع علاقتي بالشخص ده، او هعمل كذا او هعمل كذا. مش بحس ان انا خرجت من الكلام معاه ان انا مرتاح، لا هو خلى الدنيا متشعلله معايا اكتر. ده ما يعتبرش صديق. يبقى صديقي اللي دايما يعني على الطاعه، اللي دايما يلا نصلي، صليت، طب انت حفظت، طب انت كذا، بص انا لقيت الكورس الفلاني، بص انا لقيت المحاضره الفلانيه، بص ايه رايك في الفويس ده، ايه رايك في الفيديو ده. حتى لما بيجي يشير لك فيديوهات، مش فيديوهات تافهه، مش فيديوهات، لا تحس ان انت معاه بتعلى، انت معاه بتطلع السلم، مش واقف على السلم او نازل. تمام. تاني حاجه، لما بعمل حاجه غلط بينصحني، مش بيهيص معايا، لا لا انت كده كويسه يا مريم، وهو عارف ان مريم صاحبتي عارفه ان انا غلط، بس اللي هو ايه، هقول لها هتتقمص مني، يعني مش فارق معايا، انا مش فارق معايا. ما هو لو صديقي ما خافش على مصلحتي يبقى مش صديقي.
لو انا جبت في سيره حد وقعدت اتكلم عن حد وهو قاعد برضو يجيب معايا في سيره الناس ونشتم ونجيب في سيره دي ونجيب في سيره ده، يبقى مش صاحبي. لو هو شافني بتكلم مع مامتي وبابايا بطريقه مش كويسه، او انا حكيت سر عندي في البيت او حكيت مشكله ما بين مامتي وبابايا وهو سخني على الموضوع وما نصحنيش، يبقى مش صاحبي. تمام. لو هو ما طورش مني وساعدني دعمني بجد، مش دعمني كلام كده وخلاص، يبقى مش صاحبي. عرفنا ده صاحبي ليه؟ يبقى انت من وانت صغير نقي صديقك، علشان دي فتره النشأه بتاعته. هي ماما جابتك نونو شبه البذره. البذره مش اول ما بنحطها الشجره بتطلع وتطرح ثمار. في حد بيعمل كده؟ لا، ده في الكرتون بس. لكن البذره بنحطها ونفضل نهتم بيها ونسقيها، دي ماما. ده وانت بيبي فضلت تهتم بيكي وتاكلك وتشربك وتلبسك. وبعدين لما بدات تكبر وبقى عندك خلاص بقى، يعني حاولوا ان انتوا تشبهوا نفسكم كده بالنبته. النبته بدات تطلع خلاص، ماما بتبدا تسحب ايديها لان انت بدات تروح الحضانه. بس برضو لسه هي ايه، انا بحاول احوط على النبته دي بحيث ان انا ايه، ما اخليش مثلا حد يدوس عليها، ما اخليش حد يخبطها. بس اول ما النبته دي بيبقى ليها عود خشب، انا ببدا خلاص بقى هي كده بقت قادره تعتمد على نفسها وتكبر لوحدها. ده انت لما بتبدا تدخل المدرسه، انا اديتك الاسس واهتميت بيك وعلمتك، ابدا اختار صديقك الصح. تمام. لما يبقى في سر ما بينك وبين صديقك والسر ده مش كويس وماما وبابا ما يعرفوش، اعرف ان ده مش صح. لو عمر تعالى نعمل كذا، بس اوعى تقول لامك، مش لباباك. لما يشجعك تعمل حاجه من ورا اهلك، ده مش صاحبك. بس انا بحبه، ده طيب، اوكي، هو فيه صفات كويسه، بس انا ممكن انزله الدرجه شويه، ما اخليهوش صديقي اللي سري معاه ال 24 ساعه. زي ما الحلقه بتقول بنتكلم على الشات ما بيخلصش. وبعدين اجي اقول لها كذا تقول لي بس ما تقوليش لمامتك، هنعمل كذا بس ما تحكيش لفلان. هي كده بتشجعني على صح ولا غلط؟ غلط. غلط. ده دي كده صاحبتي ازاي؟ طول ما هي بتشدك للغلط، طول ما هو بيشدك للغلط او بيساعدك عليه او مش بيصحح لك حاجه، خد يعني ايه، مش هقول لك اقطع علاقتك بيه، لا، خد ايه، منزله اقل. ازيك، اخبارك ايه كده، بس ممكن نهزر مع بعض شويه في الفصل، ممكن نهزر مع بعض في السيشن على الشات، لكن ما اديلوش حدود، ما اديلوش اهميه اكبر من كده. خلاص. هرجع اسال السؤال تاني بقى بعد ما انا حكيت كل ده. هل عندك صديق بيشدك لقدام، بيساعدك على الطاعه، بيطور منك، بينصحك في وقت خطأك؟ عمر، عندك الصديق ده؟ 3. ما مش عايزه عدد. عندك؟ عندك. ماريا؟ ايوه عندي الحمد واحد. لله. حلا؟ عندي. عندك. الحمد لله. نور؟ هو واحد وعندي. يا سبحان الله، زي من 27 بقى واحد. ها رهب؟ انا عندي واحد، بس في واحده بتغش، بس هي بتعمل حاجات زي دي، بس هي برضه غشاش. يعني هي بتساعدك، بس هي مثلا بتعمل هي حاجه غلط لنفسها. طب هي ساعدتك ان هي تغشي، ان انت تغشي؟ ما ركزتش، بس انا بحاول انصحها تقولي ماشي وتفضل تغش تاني. بصي، هي عندها صفه، عندها مشكله، تمام، بس هي ما حاولتش تخليكي تبقي زيها، لان احنا كلنا عندنا مشاكل، ما حدش فينا ما عندوش مشكله، كلنا عندنا صفات يعني الى حد ما محتاجين ان احنا نظبطها. هي مثلا في الدروس تقوم هي غشه وتقوم راميه الموضوع عليا. تمام، اوكي، لا كده مش صديقه. نحاول بقى ايه نكنترول نفسنا معاه. مثلا اكون بقرا الاستماع وهي بتفتح الاجابات، مايله مس رهف بتفتح الاجابات وبتغش. تمام. طيب، هنبدا نتكلم عن نقطه تانية وهرجع اسالكم.